ده قلقاس بالخضرة، هنعمله بالشوربة دلوقتي. ده مطلعاه من الفريزر، القلقاس كنت مخزناه في الفريزر ومطلعاه زي ما انتم شايفين كده. انا غسلاه طبعا ومنضفاه وشايلاه، ما شاء الله تبارك الله، شطفته شطفة ولسه مفرز. حطيته على الحل على النار وهنزل عليه بالشوربة دلوقتي. لو اول مرة تشوفيني حط لايك وفعل الجرس وصلي على النبي في الكومنتات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هنا بقى نزلت بالشوربة، هيغلي غلوتين معايا وهنزل عليه بالسلق اللي انا محمراه. هنزل لكم الفيديو، ما تنسوش اللايك والمتابعة والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم.